السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم قررت ندير لكم وصفه جديده في اطار الوصفات ديال اللي قلنا ديال الدخول المدرسي، وكذلك وصفات اللي غادي تقدر ديروها. المهم تجيكم في كاسكروت ولا الفطور، ديروها لضيافكم وديروها في اي وقت بغيتوها. هاد الوصفه هي البسبوسه اللي كنت ديجا جربتها ودقتها عند بنت خالتي اللي كديرها بطريقه رائعه. المهم لو تدخلوا تشوفوا القناه ديالها شهوات وصفات مع لمياء الولي، كدير حتى هي وصفات ديال الاكل، ديال وصفات طبيعيه، وصفات ديال الشعر، الوجه. المهم كما قلت لكم البسبوسه ديالها رائعه وزوينه بزاف. دونك قررت نديرها للمتتبعين ديالي وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هاد الوصفه هذه كنحتاجوا فيها زعما المقادير التاليه: 4 البيضات، كاس دانون، كاس ديال الزيت، كاس سنيده، 2 كيسان ديال السميده، المهم 2 كيسان ونص السميده. وحنا غنجرب ملي غنكونوا كنديروا الوصفه غادي ناكد معكم زعما السميده كتشرب فوالا اكزاكتومون السميده كتشرب. دونك حنا كنديروا، حنا غنقول لكم زعما شحال زعما درنا ديال السميده. 2 خمارات حمرين، درنا غنديروا خماره بيضه بالفاني. هادو بالنسبه للمقادير ديال البسبوسه. هاد البسبوسه كنديروا وصلنا واحد الكريمه. المكونات ديالها هما 2 دانون بيرلي، وخماره الزا ديال نكهه البرتقال، 3 المعالق المايزينا، 3 المعالق السكر، زبده الحليب، وكنديروا هذا اضافه 3 ديال الفرماجات، ولا عندكم شي فرماج كما بغا يكون تقدروا تعوضوه بهذا الفرماج كيري. ونبداو على بركه الله. غنبداو دابا الوصفه ديالنا. 4 البيضات، يكونوا بحراره المطبخ، نديرو معهم قبصه د الملحه، شويه باش كتهرس داك اللون ديال الزفوره. هاد الوصفه هادي كنحتاجو فيها غير الطراب اليدوي، زعما محتاجينش الباتور الكتريك. هادي مع السميده ما كدير لنا لا بول لا والو، دونك ساهله بزاف، ساهله اقتصاديه. المكونات ديالها كاينين في اي دار، زعما تقدروا ديروها لوليداتكم وديروها لضيافكم، زعما كتصيف مده زمنيه جد وجيزه. من بعد ما درنا 4 البيضات وتنطلعوهم بيدينا غير هكا، زعما ماشي كنطلعوهم كيبقاو بهاد لا تيكستور هادي، كنضيفوا لهم كاس ديال السنيده، كاس ديال العنبه سنيده. بعد ما درنا كاس ديال الزيت على كاس ديال السنيده على 4 البيضات، كنضيفوا كاس ديال الزيت، وحنا كنحركوا هكايا بالفوي، وكنزيدو لها كاس دانون فاني، كنزيدو حنا كنخلطو. وكنديرو ليه خماره فاني بيضه باش تحيد داك الكو ديال الزفوره ديال البيض. من بعد كنضيفو 2 خمارات حمر، كنديرو غير 2 خمارات حيت ما عندناش حنا غرض ان البسبوسه ديالنا تطلع ولا تنفخ، يعني كتبقى غير هشيشه.
الوغ دابا غنضيفو كاس الاول ديال السميده على الخليط ديالنا، ومن بعد غنضيفو الكاس الثاني. نشوفو داكشي حنا غنشوفو ديك الساعه كما قالت الوالده. الا احتاجينا نضيفو حنا نعلموكم زعما بالكميه اللي غنضيفو ديال السميده. المهم واحد نص كاس، غير نص كاس غنضيفوه. صافي يعني جوج كيسان ونص ديال السميده. هذا هو المقدار اللي كنحتاجو للسميده. صافي دابا غنديروها في اللاطه ديالنا وغندخلوها طيب، وهانتوما غتشوفوا معنا المراحل ديال الطيب ديالها. الوغ دابا في ها المول ديالنا اللي غنحطو فيه البسبوسه غنديرو النصف ديال الكميه ديال البسبوسه وغندخلوها طيب في الفران. حنا درنا كميه كبيره في التحت وبغينا الفوق دينا غير نسبه قليله، وتيبقى لكم كامل الاختيار كما بغيتو تقسموها قسموها. دابا غندخلوها الفران طيب ونرجع ندير معكم لا كريم. الوغ البنات دابا غنصايبو الكريمه اللي غترافق البسبوسه ديالنا. فيها نسيتور الحليب كما سبق لي قلت لكم، نسيتور الحليب وصاشيه ديال زهر البرتقال. المهم سعيده كندير 3 المعالق ولا كيبقى اختياري السكر تقدر دير 2، وكنضيفو لهم 3 المعالق ديال المايزينا. كنديرو هاد الخليط فوق العافيه حتى كيبدا يختار لينا ونرجعو لكم نوريكم لا تيكستور ديالو. الوغ كما كتشوفوا كنبقاو نحركو فوق العافيه، ما كنحبسوش نتحرك باش ما تلصقش لينا في الجناب. على العافيه تكون مهيله كنبقاو نحركو حتى كنوصلوا لا تيكستور اللي حنا باغيين. وهانتوما غتشوفوا معنا كيفاش غتولي. الوغ لا تيكستور ديالها هاي كتجي البنات. من بعد ما كتطلع المايزينا كنضيفوا لها البيرلي، كنزيدوا البيرلي الثاني، والفرماج اللي قلت لكم 3 الفرماجات معكتهم باش يعطيونا ديك لا تيكستور كريموز. وكنضيفوا كلشي وكنخلطوا باش حتى كيولي كلشي متجانس وكيعطيونا اون تيكستور كريموز. كنبقاو نحركو حتى كيتجانسوا جميع المكونات مع بعضياتهم. كنحركو مزيان باش كلشي كيتجانس مع بعضياتو. اونتر طون خرجنا البسبوسه ديالنا من الفران. دابا غنسقيوها وغنضيفوا عليها الكريم. كنديروا البسبوسه ديالنا من التحت باش لا كريم كتشد راسها. المهم واحد المده ديال 2 4 دقائق وكنخرجوها، وكنزيدوا باش نزيدوا الطبقه الثالثه ديال البسبوسه. درنا لها معلقه د الحليب حيت لقيناها شويه قصيحه، راكم عارفين السميده باش ترخف لينا. دونك ما علاش توقع حيت ما تخافوا ما دهشوا، زيدوا لها غير شويه د الحليب لو طون اللي تولي لكم هكايا ترجع للشكل ديالها اللي كان قبل. من بعد كنزيدوا الطبقه الثالثه على الكريمه ديالنا. كما قلت لكم كنديروها بنفس الطريقه د الكريمه، كتكون العافيه فوق منها باش السميده ديالنا تطيب لينا. ملي طيب غنرجعوا لكم. الوغ البنات هنا رجعنا لكم بعد ما طابت البسبوسه ديالنا. المهم خليناها طابت. اون فوا خرجناها من الفران درت لها اون كوش ديال الكوفيتير فوق منها ودرت عليها الكوكو بحال هكايا. كتجي زعما هي رائعه، كتجي هائله. منين طلع لكم في راسكم الكيكه كتجي الكيكه راكم عارفين بعض المرات كتجي شويه ناشفه. الوغ كو البسبوسه كتجي فتيه وكتجي هشيشه وكتجي سوا ديزون فازكا، زعما كتاكلوها بحال اون كريم. هنا نخشيها دابا في الثلاجه باش تبرد
ونقول لكم الى وصفه قادمه ان شاء الله. كنشكركم بزاف على التعاليق الزوينه ديالكم. يلا نتلاقاو في وصفه قادمه ان شاء الله، ومع السلامه.